السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الى راكم جداد في القناة ما تنساوش تخلوا لي اشتراك وتفعلوا الجرس وتخلوا لي like للفيديو طبعا الى عجبكم. اليوم رحت الاكسيون، قلت نصور معكم شوية صوالح اللي شريتهم، عندي شحال ما حطيت فيديو، قلت منا نسقسي عليكم ونصور فيديو معكم. ونبداو بالصوالح اللي شريتهم. Oui voilà، انا acheté ça في شريت هذا لولدي هكا، يبغيهم بزاف تاع les héros هادو تاع Avengers. ايا شريتو هادو كاع les autocollants، فيهم كاع كلشي، فيهم اكثر من 500 stickers. ايا جبت له منهم، يبغيهم بزاف هكا، يبغي يلعب بهم وكاع. كثرتها جبت الصوالح ليه. وجبت هادي كيما هكا تاع الكوالا، عنده كاع les histoires هادو اللي هنايا كيما راكم تشوفوا فيهم، عنده كاع هادو. بقالو دروك le renard je crois ما عندوش، زادوهم هادو جدد. Girafe aussi مازالت، و la vache و le koala، هادو trois اللي مازالو، sinon le reste كاع راهم عنده. ايا بغيت نزيدهم له دروك، بقالو la vache وبقات له le renard و la girafe، هادو هما اللي بقاولو حتى نجيبهم له ان شاء الله. يدوهم بزاف عن سيفدوهم وشابين هكا للدراري. Voilà جايين كيما هكا، شوفوا les histoires تاعهم شابين، وحتى ال feuille تاعهم شوفوا كي جاية dure هكا. Voilà كيما راكم تشوفوا، شوفوا les histoires كي الكتبة كي تبان، les images يبانو شابين. انا شحال راهم عند ولدي من الوقت ملي شريتهم له ما صرا لهم حتى حاجة، مازالوا كاع كيما هكا وعجبوني. انا رحت نشوف له تاع les carnets تاع les activités قد l'âge تاعو، بصح ما لقيتش، لقيت غير شوية l'âge كبير و surtout تاع coloriage. بصح انا بغيت له تاع l'âge تاعو هكا تاع قرايه زعما شوية activités، mais ما لقيتش. Voilà وجبت له هذا الكاميون كيما هكا مع ربعه تاع les voitures صغيرين كيما راكم تشوفوا فيهم، مازال ما حليتولوش. يجي هاك شوفوا يطوال كاع، يولي كاع هكا، لا يجي كاع هكا. شحال je crois 207، non je crois ينحل كاع هكا، هادو كاع يطلعوا وينحلوا، بصح ما على باليش شحال المتر تاعو. Voilà يجوا كاع كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيهم. شوفوا تنجموا ديروا هاك وتغونجو فيه les voitures، تنجموا ديروا كيما هكا، ما على باليش انا تحلوه من لا، ومن بعد كي ينحل يولي كاع هكا مفتوح كيما راكم تشوفوا، يولي كاع مفتوح حتى للون كيما اللي وريت لكم الساعة. تنجموا ديروا les voitures فيه زعما الاخرين. هذا السومه تاعو دوك تشوفوا، لا ماشي هذا، دوك تشوفوا نقول لكم عليها السومه تاعو. pourtant فيه بزاف صوالح وعجبني انايا جاي هكا. Voilà وجبت هادو les stickers كيما هكا باش نكتبوا فيهم هكا، جبت منهم. جبت هذا حاشاكم les toilettes، يطلق ريحه شابه. هذا ال rose هذا كاتبين لهنا تاع الورد، يطلق ريحه شابه اكرمكم الله. هذه وجبت هذا ال produit، هذا جاي مليح بزاف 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 للناس هكا اللي ما يحسوش تاع débouchage تاع lavabo l'évier ولا لافابو ولا اللي عندكم، يديبوشي مليح هذا الا بغيتو منه en 2 minutes. و c'est vrai ديروا bouchon غير كيما هكا، ديروا bouchon فيه وديروا معاه الماء حامي ويهود لكم كلشي، يعني ينقي لكم كلشي. شريت منه خطره وعجبني، شفتو في التيك توك، انا شريت منه خطره وعجبني، عاود جبت منه. يدير 2.69 هكا ولا هذا هو ال prix تاعو. C'est vrai ما فيهش بزاف، بصح quand même زعما نيشانيه في بالغرض تاعو، زعما نيشانيه ماشي حاجة هكا برك. ولا جبت الملح تاع la machine، هذا ستو دايرينو 1.11€. L'habitude نشري 1€ من عندهم، بصح ما في ال semaine d'action ومين كمل لي لازم نجيب، جبت غير sachet بلا ما داروا semaine d'action. وجبت هذا papier cuisson ما كانش عندي، Voilà جبت هكا توا ملاح، انا يعجبوني ما عرف نشري غير من عندهم. وجبت هذا sac poubelle حاشاكم، كانوا خاصيني تاع. جبت هكا les papiers mouchoirs، voilà papier mouchoir هذا على باليش حرام يديروا عندهم، ما عرف نشري من لوكلير ولا، mais cette fois-ci كي كنت في الليدل جبت في الاكسيون، جبتهم من اكسيون بالك 1€ هكا ولا يديروا. وجبت هذا انا نبغيه بزاف، هذا malgré شوية زادوا فيه، بصح مين جاي هكا تاع الاخرى جبتو. Voilà جبت كيما هكا يدير 2.79€ au lieu de في بلاصة اللي كان يدير 1.79€. جبت هذا pour la machine فاني كمل لي، وجبت غير ال paquet الصغيرة كيما راكم تشوفوا تاع 35 يدي 3.89. جبت غير ال paquet الصغيرة. هذا فاني مليح هذا، معرف انا نشري منه. voilà جاي كيما هكا لك لي الاخرين تاعو من الداخل، مليح بزاف هذا. وجبت معايا paquet من هذه هكا Malteser. voilà جبت منها هذه غير من ال paquet الصغيرة جبتها. وجبت زوج من هادو هكا الكوربات هادو، راني مستحقتهم صافي. جبت منهم غير زوج بصح من بعد نزيد. ما كانوش les couleurs هادو، صات غير ال blanc وال bleu، وانا بغيت couleur هادو parce que déjà عندي couleur هادو بغيت نزيد منهم. يديروا 1 اورو كيما راكم تشوفوا فيهم هكا، يديروا 92 ماشي 1 اورو، يديروا 92. جبت منهم زوج. هادو كانوا يديروا من قبل كانوا يديروا 72 75، دروك زادوا فيهم بزاف حتى طلعوا كيما هكا. بالك الوالا اللي كيما انا شريتهم زعما عندها واحد 4 ولا 5 ملي شريتهم، c'est pour ça في ذاك الوقت شريتهم هكا، ودروك زادوا فيهم راهم 92. Voilà هذا هو الفيديو تاعنا، ونتمنى يكون عجبكم، ونقول لكم الى اللقاء الى الفيديو جاي ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم، bye bye.